السلام عليكم الشلاشيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو البنات هذا الفيديو هذا، ما تنساوش الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو ديروا لنا abonner، like، تخليو لنا تعليق زوين اولا دعوه زوينة. البنات، كونوا متاكدين اننا كنقراو جميع les commentaires ديالكم. نبداو دابا على بركة الله الموديل ديالنا. البنات، الموديل اللي كيجي deux pièces كيف ما كتشوفوا، كتجي عباية تحت البنات بثوب ريحانه، كتجي بلاستيك مقبوطه من جهة اليدين كيف ما كتشوفوا، والفوقاني ديالها اللي كيجي هكا، هاد les détails ديالو كيف ما كتشوفوا معايا، كيجي بجنيبات بحال هكا. العباية البنات طويلة كيف ما كتشوفوا، كتجي من جهة الصدرية بحال هكا وكلوشه. البنات، فيها les tailles XL وال double، فيها XL وال double، وفيها ثلاثة ديال الشكيلات البنات اللي كلهم واعرين. بالنسبة للبنات، الثمن غيكون صادم، لان البنات هاد العباية هذه كانت كتباع 300، دابا حاليا البنات دايرين فيها promotion. خليكم حتى الاخر وغنقول لكم الثمن، وبقاو معايا نوريكم الشكل الثاني. بالنسبة للبنات، الشكل الثاني كيف ما كتشوفوا معايا، الزويبقه واعرة البنات كيف ما كتشوفوا، حتى هي deux pièces، العباءة التحتانيه والفوقانيه. البنات، العباءة البنات راها توب ريحانة كيف ما كتشوفوا، العباءة البنات راها كلوش. بالنسبة للبنات، les tailles ال XL وال double. البنات، شوفوا لي ما شاء الله كيفاش كتجي غزاله وراقيه في اللبسه ديالها. ودابا خليكم معايا نوريكم الشكل الثالث. وهذا البنات الشكل الثالث كيف ما كتشوفوا معايا، ما شاء الله. راه البنات العباءة كتجي deux pièces، العباءة اللي داخل ثوب ريحانة والفوقاني ديالها. ماشي شرط انك تلبسي العباية زعما تلبسيها deux pièces، راه تقدري تلبسي غير التحتانيه البنات وراها كلوش البنات، ولا تقدري ديريها هكا deux pièces، راه كتجي بحال هكا كيف ما كتشوفوا، بلاستيك في اليديدات، كتجي كلوش. بالنسبة للبنات، les tailles فيها ال XL وال double. وهنا الصدمة البنات، الثمن من 300 درهم البنات غتبقى لكم العباءة ب 240 درهم. 240 درهم البنات غتاخدي بها deux pièces كيف ما كتشوفي معايا، غزاله واعره، طول وافي في الطول، وافي في العرض، وهذا جهدنا البنات. قبل ما نختم البنات هذا الفيديو هذا، غنبغي البنات نشكر الاخوات اللي ساهموا معنا في هذه الصدقة الجارية. البنات، بالنسبة للاخوات اللي ساهموا معنا، كنشكرهم بزاف بزاف، والله يجازيكم بخير، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. والاخوات اللي باقي ما ساهموش، راه باقي البنات الوقت. بحال هكا اللي كتقد تجي المحل مرحبا بها، اللي ما قداتش تجي المحل او اللي عندها ظروف وبغات تساهم ماشي مشكل، تواصل معنا في الخاص ان شاء الله. بالنسبة للبنات، هاد الصدقة الجارية ديالاش؟ لواحد المسجد في واحد القرية اللي دوك الناس محتاجين انه يكون مسجد، وما كرهناش البنات انه يكمل من هنا رمضان، لان دوك النساء والرجال باغيين يصليو فيه. بغيناه ان شاء الله من هنا لرمضان يكون كامل مكمول، وبغيتكم انكم تشوفوا ديك الفرحة ديالهم وهما كيشوفوا ان المسجد كمل باذن الله البنات، وهذا ان شاء الله بفضلكم وبفضل الله. بالنسبة للاخوات، نعاود اكد، اللي باقا ما ساهمتش راه باقي الوقت ساهم البنات، اللي ما قدرتش تجي المحل تواصل معنا عبر الخاص. هذا ما كان البنات، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ومرحبا بكم عندنا مريم شلاش.